الله، هاي شمس. الحجية الله يرحمها. يرحم والديك. هاي امي ام جبار، طاهرة طيبة حبيبة الكل. ما انصفتها بالقصائد. لا والله كتبت بس. يما وينك؟ يما وينك؟ امي يم قلب الحنين، حبيبه وينك؟ حبيبه وينك؟ صدق رحت وما تجين. يما وياك ارد اروح مختنق وانت الهوى، ويما شي طيب الجروح اذا ما نقعد سوا. يما رجعي لي على بختك، يما مشتاق بضحكتك، امي بقلب الحنين، صدق رحت وما تجين، صدق رحت وما تجين. الرحمة والخلود لأم جبار. يرحم والديك. شو تحس نفسك يا والدتك وانت بهالعمر؟ ماكو شيء، يعني عدم، عبارة عن عدم. عندي امي تعبت، لا ضليت تحملت هواي والله. شنو الموقف استاذ جبار؟ اي انا كنت خارج البيت وبدلت البيت، قلت ما اروح اشوف الحجية ما شايفها. يقول بالطريق قد ما وصلت قالوا الحجية انتقلت الى رحمه الله، وربي يرحمها. الله يرحمها. يقول اجيت لبيتنا وتسبقني الاحلام، ومن اطرم رايد ريحه اشتم. اجيت لبيتنا وتسبقني الاحلام، ومن عطرم رايد ريحه اشتم، ولقيت البين عندنا محزم حزام، وطفى قلوبنا وظل بيتنا ضنم. الله الله. يا يما احنا جنينا الفرح ما دام، يا يما احنا جنينا الفرح ما دام، وبعدنا صغار مو مال نتألم. يعني ما معناه انه يتيم الام. يعني يتيم الام. الرحمة والخلود لوالدتك جبار ولكل امهاتنا اللي فارقوا الحياة، والصحة والعافية ان شاء الله لكل الامهات.